الشنطة لمين وشو جابها لهون؟ هي لفرج فيها شنجليش. يا هي روحي كبيها، ما بحب ريحته، طالع ريحة البراد شنجليش. ولي ماما تعي شوفي هالشوفة. العمى شو ها؟ ما بعرف. امتى جاب الشنطة فرج؟ امبارح بالليل. ليش اجى امبارح بالليل؟ ايه اجى. معناتها مبينة. شو هي المبينة؟ يبعت لي حمى تام ابو كيرو الظلم. ليش مو هو الحرامي؟ لك طالما المصاري بشنتاية فرج، شو دخله ابو كيرو؟ ايه بس ابو كيرو اعترف. إيه مو مشكلة، ابو شكيب بينطقه للحجر. ما بصدق ما بصدق، فرج ما بيسرق. قومي روحي قتل. يا ما تحت السواهي دواهي. العمى هذا المبلغ قد اللي مسروق على مرتين، يخرب بيته. وبلكي المصاري لفرج، يعني ضروري يكونوا نفس اللي انسرقوا؟ لك هي هي الرزمة اللي أنا كاتبة عليها اسم التاجر اللي كنت ابعث له إياها السيد جلموط. ماما إن شاء الله بدك تخبري الشرطة؟ لا ما بدي خبر الشرطة، مو ناقصنا فضايح. بعدين المربح مو معنا إذا خبرنا الشرطة، نحن انسرقنا 200,000، هدول بيطلعوا أكثر من 600,000، إذا خبرنا الشرطة بيعطونا ال 200,000 بياخذوا الباقي. وأبو كيروز ماما؟ معناتها متفق هو وفرج. ما بصدق ما بصدق، فرج ما يعملها. اوعك تجيبي سيرة قدام فرج. بس أنا قلت له امبارح إني لقيت الشنتاية. ارجعي قولي له ضاعوا. شبه ليش عم تطلعي فيي هيك؟ ما عم طلع. الناس بتقول نعيما. نعيما. نعيما حاف؟ ابن عمي. ايوه ينعم عليكي بنت عمي. تعي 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 نتفرج على هالفيلم، في فيلم حلو كثير هلا بدهم يعرضوه. انا هذا الفيلم شايفه بسينما غازي 5 مرات متواصلة، عدي. هذا الفيلم قصته حلوة كثير، عن واحد اتهموه بالسرقة وهو مو سارق. واعترف؟ شلون بده يعترف لك جدبة إذا مو هو السارق؟ فرج؟ أنا بشك إنه أبو كيروز بريء. ها؟ أنا متأكد إنه أبو كيروز بريء. وشلون أنت متأكد؟ حدسي، حدسي هيك قال لي. هلا خلصينا بقى، خلينا نشوف الفيلم. معناها هو الحرامي. فرج، أنت بتحب الشنجليش؟ صحيح ذكرتيني، اوعى اوعى حدا يفتح الشنتاية، ها الشنجليشات اللي فيها مو لإلي. قلت لي مو إلك، لكن لمين؟ هدول جماعة من عنا من الضيعة، بعتينهم لابنهم بالجامعة. فرج، الشنتاية ضاعت. ها؟ شلون ضاعت؟ مو على بنا لقيتيها؟ ايه، هي لقيتها انا لحالها ورجعت ضاعت لحالها. شلون يعني لقيتيها لحالها ورجعت ضاعت لحالها؟ ما عم بفهم عليكي، فضيحة فضيحة. كل هيك الشغلة مهمة؟ طبيعي مهمة، هلا اهله بيفكروني انه انا اكل له اياهم. ايه شو هالشغلة؟ انت اصلا ما بتحب الشنكليش، واذا كثير همك الموضوع اشتري له غيرهم. ما بيمشي الحال، شنكليشات امه هدول، شنكليش السوق مغشوش. هو شو رح يعرفوا انهم هدول من السوق؟ شو رح يعرفوا؟ هاد خبير شنكليش، مدمن شنكليش، بيميز شنكليشات امه من بين 200 قرص شنكليش. دبر حجج لقلك، دبر. ما قلت شيء؟ لا ما قلت شيء. يا ابو شكيب، الله لا يوفقك يا ابو شكيب. اي اي ابوك يا الفلا، ابوك. وين عطينا المفتاح؟ دعم ما احلى يكون ضاع مرة ثانية هذا المفتاح، وين جاب؟ لا ماشي، اللي زادت اتركي لي اياها بحتاجها. ايه مع السلامة. محروس. إيه هذا انت ابو كيرو؟ ايه شو مالك متوقع انه اكون انا؟ يعني انت هربت من الحبل؟ لا ست الكل، انا طلعت براءة. إيه الف مبروك. شو ببالي ضايع المفتاح؟ اللي عم يعملوا لي فلقة كان على قلب كبك البنطلون امهر. ظلمتك انا ابو كيرو. ما بدي. خلص بقى فكها. ما بدي فكها. خرطوش فردان. ابوك الخرطوش ما بدي. بس صباطة. بعد الفلقة داق علي الصباط. ليش حطوك على بساط الري؟